عاد هو السيد اللي ما يعرفش اللي امي سيسي، ما حكاولوش صار الحكايه، ما يعرفش امي سيسي ايش عملت في الحبس. ستار عليك. شكرا لك سيد احمد، نواصل الحديث بعد لحظات. في الولاة الذين يتم تعيينهم مع مراعاة إذا نمر إلى التقرير مع مراعاة إذا نمر إلى التقرير. اليوم انا باش نعملها بالسفنيره كما تشوفوا هنا. الاخت نور هاي توا باش في ساعة اخرتها ومن بعد تعملها تحكها. الكنالوني كما قلنا هاي موجودة معروفة اسمها كنالوني مقرونة، معناها منقوبه من هنا تنجم تدخل صبعك الاثنين كما تشوف هكا، هاي تدخل صبعك، وبطبيعة الحال فك النقبه هذيك باش نحشيو بها، ومن بعد تاخذ الكعبة اللي انا طابت وتحشيها هكا. تبعوني مليح، تبدا تحشي بشوية بشوية هكا وتدخل هكا بصبعك، ومن بعد تكمل من هنا باش تدخل الكلة، وتزيد تكمل بصبعك، وتزيد اذا كان ناقصه تعمل حتى لين تحشيه مليح مليح. الكنالوني نتاعنا توا بطبيعة الحال باش نحشيه في ال four، لكن قبل ما نحشيه في ال four باش نعمل une petite sauce tomate. الو. الو. عسلامة. عسلام، شكون معايا؟ سي عسلام. يا ودي وينك؟ شكون انت؟ الو الو. انا بسمة شوكات من بير علي. انت بسمة شكون؟ شوكات من بير علي ولاية صفاقس. طيب انا ايمن عمار من قناة نسمة من حمامات، اما توا في رادس. ثم ناس عاشوا قبل الاسلام يعتبروا شهداء من اصحاب الاخدود، ثم صور ستار عليك ستار. ثم صور كاملة في القران الكريم تعتبر الحمد لله لاباس. ثم صور ستار عليك ثم صور ستار عليك. موجودة تعدوا قدام المقر نتاع الحماية المدنية ويقولوا لهم يا طحانه يا اول الحماية المدنية. يا سي سامحني، خليني نوصل. تعدوا قدام المقر نتاع الحماية المدنية ويقولوا لهم يا طحانه يا اول الحماية المدنية. يا سي. قرارا برفض مطلب وقف التنفيذ ومواصلة أعمال التنفيذ التي أتى بها الحكم الاستعجالي الابتدائي. مرحبا بك خويا. مرحبا بالله، انا حبيت نتكلم كلمتين على مدينة الجبة، وقبل ما نتكلم على مدينة الجبة باش نكلمك عليك انت خاصة، باش راك عمرك 60 سنة ولابسه mini-jupe، راهو ما يجيش هذا. والله يا عمري ما تجاوزتش ال 30 سنة، مازلت ما خلطتلهمش. وثاني حاجة هذه حاجة ماهيش موضوع الحصة، يظهر كان تدخل في موضوع الحصة خير. رم روحك يا قناة 7 يا clochard. malheureusement معناتها مستويات، سامحونا نعتذروا للسادة المستمعين. اللي معايا على الهاتف لاعب وليد عبدلي، حاضر وليد عبدلي ولا؟ الو. الو. وليد معنا؟ شكون؟ في انتظار نعاود نتصل باللاعب وليد عبدلي. عندنا فنان شعبي تحول الى منشد اللي هو المنشد فوزي بن قمرة. الحمد لله. نورتنا ومرحبا بك. الله يبارك فيك. وعندنا كيف عندنا فنان. سامحني انا باش نسحب، سامحني. علاش؟ لا، علاش؟ علاش؟ السلام عليكم، لا بارك الله فيكم. فوزي علاش؟ لا انتم ما تحترموش المنشد، ما تحترموش واحد.